Coucou الأحباب، واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كاع يديك بخير وعلى خير يا رب. اليوم رانا 25 في رمضان، اليوم رانا 24 الشهر الكريم، شهر رمضان. Voilà، رانا le 6 mai. Alors décidé اليوم حبيت نخرج، حبيت عندي مشتريات شوية حبيت نشريهم، parce que ما كتبش عليكم كنا حظر صحي، mais كانوا محلات بزاف محلولين، ماشي محلولين mais تقدروا نشروهم اونلاين، يعني تقدروا ن commander online تلحقوا. كاين محل واحد ملي غلقوا le 12، يعني انت ملي فتحوا le 12، يعني انت ملي غلقوا في ديسمبر، يعني انت غلقوا عندنا في décembre، fin décembre 2020 حتى فتحوا le 12 افريل ما خرجتش، واليوم رانا le 7 مي. المحل هذا تاع اللي يعني حابة نروحوا فيه مصطلحات بزاف مشتريات نشريهم spécial دائما من عنده ليا والتيمو كتارا، وهما ماشي حاجات بزاف، دوك من بعد تفهموا واش راني نقول لكم. هو Primark، ونوري لكم كيفاش توفروا بين الخرجه تاعكم وكيفاش طيبوا، يعني تجهزوا الفطور تاعكم. وانا عندي ضيف اليوم، كل يوم راهو عندي ضيف او يجي يفطر صاحب الزوج الكريم. Alors اليوم نروح ل Primark، ولازم نروح تاني Sainsbury's، محل تاعي وين نشري منه الدجاج حلال تاعي وقال يكون الله الله. نوري لهم اللي عايشين هنا مقيمين هنا في لندن وبالك ما يعرفوش باللي يبيعوا حلال ال poulet هايل. ونزيد نروح لايكيا وتمشوا معايا المسيرة تاع كيفاش نبدا نحضر الطياب تاعي والطاوله تاعي من الاخر. اروحوا نوري لكم اليوم تاعي كيفاش راح نقضوه. Voilà البنات، راني خرجت دوكا من الدار وراهي بدات المسيرة تاعي. Voilà انا لحقنا Primark. Voilà البنات، مور الحظر الصحي كما يقولوا غلقوا علينا مليح. حنا فتحوا عندنا le 12، فتحوا عندنا le 12 افريل، mais بصح انا حتى اليوم باش خرجت رانا le 5 mai. Alors راني عقبها ديت ميكي ماوس. Mais انا Primark نحبو اكثر شي الحاجات تاع الدار، عندها les pyjamas، voilà les chaussettes. دوك انا كملت ليا نطلعو شوية نشوفو التيمو. الماسك تاعنا سبقتني، نطلعو الفوق نشوفو هذا صغار. Bon après نوريكم واش شريت ليا les pyjamas et tout ça. نطلعو الفوقه This one. Let's go. Voilà هذه section تاع دراري صغار. هذا شوفوا شفتو من بعيد automatiquement نديه لتيمو. 5 6 وسي سقساني ورالي واحد les bottes ديك خضرا صاحبو كان لابسو. واش من جهة يا ربي. من les bottes لي قال لي تيمو. Voilà هادو هما les bottes اللي حبوا وليدي. Alors نديهم له parce que هما في ال nursery تاعهم la crèche يلبسوهم بزاف parce que يلعبوا بزاف في الرمال كاع. نديلو 10، هذا هو يموت بالفرحه. Voilà voilà هنا جهة les tricots beaux بزاف نديلو. واو هنا تاعهم. تاع Buzz l'éclair راهم دايرينهم غير 2 pound. واو، نديلو منهم زوج، voilà، 5 6 ans هما، voilà. ونزيد نديرو les tricots de pomme هادو، voilà. هنا جهة les tricots de peau بزاف نديلو. واو، هنا تاعهم تاع Buzz l'éclair راهم دايرينهم غير 2 pound. واو، نديلو منهم زوج، voilà، 5 6 ans هما، voilà. ونزيد نديرو les tricots de pomme هادو، voilà. راني كملت دوكا، راني جايزة نخلص ونخرج من Primark direct، voilà. دوكا نروحو Sainsbury's. voilà البنات، راني خارجه دوكا نبدا الجولة تاعي، voilà هادي هي. voilà البنات، راني خارجه دوكا نبدا الجولة تاعي، voilà هادي هي. voilà البنات، شوفوا وين دايرين تاع رمضان، دايرين هنا حلال. هاو le poulet اللي نموت عليه، شوفوا باش تعرفوا الدجاج انا اللي نشريه حلال، mais je préfère نشريه هكذا، voilà. voilà هادو هما الدجاج. وانا هنا نشري الدجاج تاعي، ما نحبش خضار الدجاج، ما نحبش نشريه عند ال boucher parce que ما يعطيهولكش propre ما شاء الله. voilà، انا زدت فيها زيت الخايف. voilà البنات، دوكا راح ندير حواجبي، ان شاء الله نلقاهم برك يكونوا donc. Voilà. Voilà، أنا درت حواجبي. أنا مع رمضان خرجنا هكذاك على بالكم. Voilà. دوكا نخمم واش ندير، نرجع لكم بعدين. دوكا راح نزيد نروح عند ايكيا. هنا ما تنساوش Primark شريت، بعد رحت Sainsbury's شريت الدجاج تاعي، نوريكم شريت دجاج حلال. ودوكا راني لحقت لايكيا، voilà راح نزيد نشري واحد العفايس خصوني ونروح للدار bien sûr نوجد الفطور. اللي ما كاين شوربة، ما كاين بوراك، ما كاين والو. Voilà، نشوفكم من بعد. Voilà الحباب، راني زدت دوكا لايكيا، جيت نضرب دارة خفيف ظريف هنايا، هما des verres شابين. واو، هادو تاني c'est beau، شغل تاع ال mojito. Voilà، toute façon راح نضرب دارة نجيب عفايس خصوني، après نوريه لكم bien sûr. Voilà الحباب، اني كملت المشتريات تاعي لي bien sûr كانوا خفاف طراف، ومن بعد نوريهم لكم bien sûr. وما تنساوش كنا Primark ومن بعد رحنا Sainsbury's، شرينا دجاج حلال اللي وريتو لكم كيفاش نشريه انا الشباب، الله الله. ودوكا راني نقصر مع les puces، هامليك les délices de فازو في la page تاعي فيسبوك اللي تقول كلام شباب، الله الله، وعلى بالكم. و bien sûr نصهم بالكم في القناة تاعي، واللي ما كاشها في القناة تاعي تروح دير abonner les délices de فازو، parce que من مور رمضان ان شاء الله نقلبوها حياة يوميه، بصح حياة يومية تاع طياب تاع الروتين، يعني انت كيش تقدري توفري بين الدار والزنقه ويا جبل ما يهدك ريح هكذا. ايا تهلاو، ودوكا راني كملت المشتريات تاعي واني هابطة نخلص bien sûr ونخرج ونشوفكم بعدين، نوري لكم الطياب تاع اليوم واش راح يكون والطاوله تاعي. Voilà البنات، بعد ما رحت لايكيا شريت هاد les verres اللي كانوا من عندي تكسروا لي واحد منهم، alors عاود شريتهم، كانوا يبيعوهم اربعه. هاد les assiettes la dernière fois شريت زوج، دوك كملت وشريت هاد les assiettes ربعه تانيك باش نحطهم هكذا هنا، وشريتهم معاهم bien sûr des assiettes صغار كيف كيف هادو هما، وشريت un tablier واحد اخر. هادو المشتريات تاعي اللي كانوا في ايكيا اليوم. وشريت bien sûr هادوما هكذا تاع pink، هادو في ال rose عجبوني. وكي رحت ل Sainsbury's واش شفتني؟ هذا هو الدجاج تاعنا الحلال اللي قلت لكم نشريه، انا نشريه من Sainsbury's. هاد هادو مشتريات خفاف كدا. ودوكا روحوا معايا نبداو نطيبو. نبدا الحاجة الاولى راح ندير les ailes de poulet، راح ندير la marinade تاعهم هكذا، نبدا نوجد فيهم. و bien sûr les ailes de poulet la recette تلقاوها في القناة تاعي. دوكا روحوا معايا، دوك نبدا نوجد الشوربة تاعي. Voilà البنات، هادو هما ال wings تاعنا كيما قلت لكم، les ailes de poulet جناحين. راني درت la marinade وراح نغلق عليهم دوكا ونحطهم في الفرن يطيبوا. Voilà البنات، راح ندير الحميس هنايا، الوصفة تلقاوها في القناة تاعي، راح نحطهم دوك نوجدهم نحطهم في الفرن. Voilà البنات، دوكا راني نحضر في الشوربة بيضة ديالي، الوصفة bien sûr تلقاوها في القناة ديالي. Des boulettes تاع la viande hachée، ال poulet haché، c'est pas la viande hachée، ال poulet haché، des boulettes. الله الله، تابعوا الوصفة تلقاوها في القناة كيما قلت لكم. Voilà البنات، هنا راح نحضر الزالوكه تاعنا. درت باذنجان قطعته ومعاه طماطم هكذا قطعتها، دوك نزيد لها الملح وخليتهم يتقلى، الملح والفلفل الاسود، ودرت لهم زوج فصيصات ثوم وخليهم يتقلاو مليح حتى يذوبوا، ومن بعد ندير لهم القزبر نخليهم يطيبوا مليح. هي زعلوكه normalement c'est marocain، بصح حنا تاني في الجزائر نقولوا لها زعلوكه، وخليها كيما تكون، المهم تكتوكه تاع الباذنجان. يلا voilà البنات، دوكا راني ندير في les boulettes هادوما تاع الدجاج في الشريبه تاعنا، وكما قلت لكم هنا راني نوجد في البوراك، بوراك تاع la viande، وهنا راهي الزعلوكه تاعنا، نشوفكم بعدين. دوكا بنتي لونا يتوجد لي في البوراك هكذا يبدو complet. هذا هو البوراك تاعنا، والوصفه تلقاوها في القناة تاعي. درنا كيف كيف هادوما mini saucisses هادو درناهم pâte feuilletée. Voilà هادو هما. Voilà هذه هي الزعلوكه تاعنا صارت جاهزة، شوفوا ما شاء الله تشهي. والوصفه قريب ان شاء الله نديرها لكم في القناة تاعي، كيما قلت لكم على الاول ساهل ماهل كيما وريت لكم. Voilà وزيد تاني درت الرز. وراح ندير des grillades، des escalopes و des steaks تانيك ونبيصلين عليه. voilà، دوك راني نوجد في الشريطه ديالي هكذا. راهي الساعة 7 عندنا، يسمى عندنا 7. شحال راهي الساعة لونا؟ 7:30، ويتأذن عندنا 8:30. voilà، مازالت لي ساعة. راح نزيدو نديرو، شحال نزيدو نديرو لونا؟ بطاطا حارة تاعنا. voilà، نشوفكم بعدين. voilà البنات، دوكا خيرت هاد le service وراح نبدا نجهز la table تاعي. قطعت الخبز، bien sûr les tissus حطيتهم هنايا، sopalin حطيتهم toujours موجودين هنا. toujours نحط les sauces، هادي ماهيش مسلمة هنا، نحطهم هنا. و bien sûr نحط les boissons هنا، يعني الطابله في رمضان toujours تقعد هنا، ندنيها للحيط ونحط les boissons هكذا باش يكونوا يعني chaque fois، يعني كل واحد يختار واش يحب يشرب. bien sûr كي يفتحوا وحده لازم يكملوها باش يكملوا اخرين. عندنا الملح والفلفل بحال هادو الحاجات اللي يتحطوا على ال table. voilà، وهذا هو le service كيما قلت لكم اللي حنحطوه set de table. voilà، غير هادي الشليطه مازالها طيب كيما وريتها لكم دوكا. الزعلوكه تاعنا حطيتها هذا دوما تاع الحطب. كي نكمل la table دوكا نسقمها مليح نعاود نوريها لكم. voilà، دوكا البطاطا حارة، الله الله، درنا تانيك معاها. الشليطه تاعي مازالها طيب، درنا الروز. voilà، كيما قلت لكم الشوربة تاعي جاهزة، ومازالو كيما قلت لكم غير les steaks واسمو باش نديرهم. نشوفكم بعدين. voilà البنات، هاي la table تاعي pour l'instant كيفاش درتها. مازال des assiettes واحد اخرين، مازال تاوي واحد اخر نحطو. بديت حطيت غير هكذا انا شكلا من الاول، نرجع لكم بعدين. voilà البنات، les chaussons تاعنا صاروا جاهزين. voilà، شوفوا ما شاء الله. اللي داخل لونا باش فارسيتيهم من داخل، ايه دارتهم بال poulet مع ال fromage. voilà، اخيرا la table تاعي صارت جاهزة. هذه هي الشريطه، الزعلوكه، شربه بيضة ديالي، البوراك، الواسمهم ب la pâte feuilletée اللي قلت لكم، هذوك السوسيج وكاع اللي درتهم هذوما المملحات كما يقولوا، بطاطا حارة، الروز. وهادو هما درت شوية تاع les steaks وشوية تاع les escalopes. وهادو هما اللي قلت لكم les ailes de poulet تاعنا، chicken wings. voilà الجوانح اللي حطيناهم طابو في الفرن. voilà، هذه هي la table تاعي، ان شاء الله تنال اعجابكم. كما قلت لكم هذه تتبع الخرجه تاعي تاع اليوم اللي كنت في Primark. après رحت درت شوية shopping تاع قديان، après رحت كيما شفتوني لايكيا. هذه هي la table تاعي. واش نقول لكم، صحة فطوركم، وقولوا لي واش رايكم في هذا la vidéo، واش تحبوا تشوفوا، ونولي ان شاء الله نشارككم. بصح الطياب يكون روتينات، بصح الطياب اكيد اكيد راح يكون حاضر toujours. voilà. واش عمر، واش رايك في الماكلة هكذا rapide؟ ال shopping تاع اليوم الفطور واجد. قول مليحة الشوربة بيضاء هيا بصحتك. واش عمر بنينا الزعلوكه هادية؟ صحة فطورك عمر. صحة فطوركم. احكوا لي برك على القرعة تاع الحمود اللي دايما حاضره. خصنا ندوقو هادو les chaussons اللي دارت لونا. Un délice. البنات. هادو هما اكثر كيما قلت لكم اكثر مشتريات اللي نشريهم في Primark، يعني تا ما نستغناش عليهم فيه. اول شيء الحاجة الاولى number 1 اللي نحبها في Primark هي هاد les chaussettes. انت شريت ليا وانا وولادي وراجلي وبنتي كاع يتيك، يعني انت هادو ما تاع كل يوم. وكاين des chaussettes واحد اخرين bien sûr مع les survêtements et tout ça، تكون une marque واحدة اخرى ما نقولش اسمها، mais pour toujours كاع يتيك نلبسو. هادو هما les chaussettes اللي اكثر شي نركز عليهم في Primark. هادو هما تانيك les pyjamas. voilà، ما نكذبش عليكم سييت تاع Marks Spencer. هادو ما تلقاو السومه تاعهم يتباعوا 7 pound، بصح في Marks Spencer تلقاوهم 12 pound، يعني تاع 12000، 12 pound تاعهم، يعني تاع 12 pound هكذا. بصح تلقايهم يعني تاع ممكن تاع Primark احسن منهم 100 مره. تاع Marks Spencer يعني تلبسوهم اول مرة تغسلوهم يعني تا يبداو يعني تا شغل يشربوا، يعني تا اللي مجربين ام على بالهم. هادو تانيك كيما يقولوا les tricots de peau، هادوما اكثر شي تانيك نحبهم، يعني تا نشريهم من تما. كاين bien sûr كاين يعني كيما يقولوا deux qualités، كاين زوج تاع les qualités تاعهم، كاين les normales وكاين هادوما يعتبروا احسن شي، يعني تا اللي تلبسوهم تحت الحوايج تاعكم. هاد normal هادوما نستعملوهم تاع لازالة ال make-up toujours. المشطات تاعي toujours هادو شريتهم من لونا بنتي، وهادي شريتها ليا انا، le monde à l'envers كيما يقولوا. هادي تاني شريتها، c'est la deuxième، شريت وحده بيضاء واحد الخطرة جابو هادو شريتها كيف كيف. كاين من داك تحبي تلمي شعرك، تكوني ديري ميك اب ولا تكوني جبدتي شعرك وتحبي ديري مكياج استعمليها تاني comme un serre-tête. هادو هما الكتاره les pyjamas كيما قلت لكم شريت. و pour تيمو لقيت له ها من الحاجات الاكثر شيء اللي نشريهم له تيمو في Primark، نشري له من تما. هادو هما اللي راهم intéressés، كانوا يديروا كابان تاع ديزني رجعوا tout كان شريت له زوج les tricots de peau. voilà les chaussettes bien sûr toujours chaque fois شهرين ثلاثة مع الحظر الصحي كما يقولوا. وهادو ما تاع دايما باش يروح بهم nursery، نشري له des t-shirts هكذا، شوفوا تلقاهم غير 130 باش لا خمجهم ولا ما تديقليش، parce que كاين عفايس يسمع عنده لبس يلبسو pour toujours ولبس يلبسو يعني تاع الخرجه وحدو تاع واسمو وحدو. voilà هكذا des shorts، وشريت له des t-shirts هكذا. voilà و chaque année كما يقولون نشري له. هذا العام جبت له تاع Spider-Man ال short هذا قريب تجي سخانه. وهدايا les bottes شريتهم له تانيك، هادوما تيمو يقول لك 24 ساعة هو لابسو my shoes my shoes ما ينحيش. alors اللي كان عنده وسالو شوية chaque fois كتعرفوا الدراري كي يلعبوا يعرقوا و les chaussettes وهادو في الوسمو تاعهم nursery، alors chaque fois شهرين ثلاثة تبدلي له واحد جديد. voilà البنات تانيك لقيت هاد le t-shirt يهبل المتنالة ديزني، لقيت تانيك هاد le t-shirt. voilà bon le pull ماشي تيشيرت، شباب بزاف عجبني pour toujours. حنا مازال عندنا هنايا البرد على كل حال. وهاد البادسات لونا direct شريته لها، لونا direct فرش وما خلاتنيش كيما يقولوا 24 ما جاتش عليه. حتى هما المشتريات اللي شريتهم حبيت نوريهم لكم برك خفيف ظريف، يعني تاع الخرجه تاع Primark كيفاش كانت. رفدت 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 رفدت، واكدوا لي على les pyjamas بزاف هايلين، surtout ال coton تاعهم كما يقولوا. عندي بزاف ما خرجت بالك كما قلت لكم. حلو هديه تانيك هكذا نموت عليهم، عندي بزاف منهم. وزيد وحده هكذا كي تكون سخانه انا هذا واش نحب. les pyjamas جابوا على كل نوع شابين، جبت وحده لونها كيما انا من داك نحبو نكونو توام هكذا. voilà هادو هما les pyjamas تاعنا، جبت منهم بزاف. voilà البنات هذه la robe شريتها بزاف عجبتني، شفتها للصيف تاع كل يوم. voilà انا نحب هكذا مع des ballerines وقاعدتك. Voilà سلوار عجبتني bien sûr مع le puce ديالي تجي تهبل. Voilà voilà. وزيد شريت هاد البيجاما هكذا، نحب نموت على ميكي ماوس انا بالشورت تاعها هكذا. Voilà pour les cheveux هذا واش لقيت، الاخرين نصهم عندي comme d'habitude كيما تعرفوا فازو هانيك des bandanas هكذا. شريت هاد les deux comme d'habitude كيما قلت لكم مع les plantes. شريت هديه، شوفوا شحال شابه ماما دير Primark دير 6 pound، هادو كاع يديروا 6 pound للوحدة. Voilà وشريت هادوما تانيك، شوفوا شحال شابين. Voilà وشريت هديه تانيك، شوفوا شحال شابه. وهادوما des serviettes شريتهم comme d'habitude la cuisine. وهادوما طلعوا تسقسوني تقول هاد الفازو واش تستعملي dentifrice؟ نستعمل هذا 3D هايل غندير قشيتهم Superdrug كيما وريت لكم وين درت حوايج فيها. À chaque fois chaque 2 mois انا نبدل brosse à dents تاعي. وشريت des gels douche هكذا normal، هادوما les gels douche à chaque fois، وهادوما فنانين. هادو هما كاع المشتريات تاعي normalement، هذه هي وهذا هو. قولوا لي رايكم bien sûr، يهمني بزاف باش مرات نولي كي نخرج ندير لكم des vlogs هكذا، وان شاء الله ينالوا اعجابكم. Bye bye bisous. Voilà تيمو. What's this, Timo? This is Spider-Man. Oh, I like it. I like Spider-Man. You like it?